بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. النهاردة هنبدأ في شرح إزاي هتركب كاميرات المراقبة كلها كاملة من الصفر لحد ما تشغل الكاميرات. بإذن الله الأول هتتعرف على إيه هي المكونات الخاصة بالسيستم، وبعد كده هتشوف إيه هي الأدوات اللي هتساعدك على إنك تقوم بتركيب السيستم لوحدك. كل الامور ديت امور بسيطة وامور سهلة، اهم حاجة حضرتك تبقى فاهم ازاي هتبدأ تشتغل وازاي هتبدأ منين وتنتهي فين. مبدئيا انت لازم الاول تكون شايف المكان بعينك، يعني الاول هتعمل معاينة بعينك كده، تبص في المكان تشوف انت محتاج تركب هنا كاميرا داخلية او كاميرا خارجية. ايه اللي انت محتاجه من الاتنين دول؟ طبعا الاتنين دول دي كاميرا ودي كاميرا، دي زاوية اوسع دي زاوية اطول. يعني في مكان لو المكان ضيق فانت هتحتاج كاميرا داخلية زي دي، اما المكان لو عادي واسع وبعيد فانت هتحتاج كاميرا زي دي. دي كاميرا عدسة 2.8 ملي، دي عدسة 3.6 ملي. طبعا بصرف النظر عن ان يكون الكاميرا ديت فيها كشاف، علشان ده مش مقاييس. الكاميرا دي عشان كلر فيو، يعني الكاميرا دي بتبقى الوان بالليل وبالنهار، ده مش موضوعنا حاليا، ولكن انا بعرفك الف بالمبادئ اللي هتمشي عليها. طبعا اول ما هتبدأ الشغل هتروح تبص في المكان وتشوف حضرتك ايه اللي انت يلزمك للمكان دوت. وطبعا بتسأل العميل انت عاوز كام يوم تسجيل وعاوز الفترات قد ايه. طيب المكان ده بيبقى بالليل ظروفه ايه، ضلمة او بيبقى ظروفه كويسة او في اضاءة او كل الكلام ده هتحطه في الاعتبار معاك، علشان هو ده الاساس اللي هتبني عليه المنظومة كلها. طيب انا رحت شفت المكان وعرفت انا هركب ايه، ماشي بجيب الكاميرات. طبعا احنا دلوقتي بنعمل مثال على 2 كاميرا بس، انت ممكن تعمل 10، ممكن تعمل 20، ممكن تعمل 50. هتبقى عارف ايه هي المسارات اللي هتعوز تمشي فيها السلك بتاعك. طيب هل المسارات دي دكات بلاستيك او مواسير او معمولة خراطيم ومتأسسة اثناء البنيان؟ كل الكلام ده انت هتشوفه بعينك علشان تبقى عارف انت هتشتغل ازاي، وهتشوف هل النظام ده او المكان ده هينفع يمشي فيه الكاميرات السي سي تي في او الانالوج اللي هي كل واحده بسلك، ولا هنحتاج ان احنا نركب الكاميرات الاي بي. طبعا الكاميرات الاي بي بعيد عن انها هي مش منتشره والكلام دوت، ولكن هي الافضل وهي الاحسن في كل المشاريع وفي كل الاماكن. اولا بتوفر معاك سلوك كتير، ثانيا جوده صوره احسن، صراحه كل المميزات فيها. طيب احنا ما هنا هنشرح علشان هو ده السيستم او هو ده الوضع المنتشر وكل الناس بتشتغل فيه. طب هنفرض ان انت خلاص ركبت وشغلت الكاميرات وبعد فترة حصل فيها مشكلة او حصل فيها عطل، عادي انت ممكن تحله برضو بنفسك، بس هتحتاج برضو معاك معدات، واهم حاجة اللي هي وحدات القياس، افوميتر زي ده. طبعا برضو دي اسمها بنسة امبير، في منها افوميتر، اهم حاجة تعرف تقيس بيه. يعني الصنايع عدة زي ما بيقولوا، ولكن برضو ازاي انك انت هتوظف العدة دي، يعني ما يكونش معاك افوميتر وانت ما بتعرفش تقيس، يعني ما يكونش معاك بنسة امبير وانت مش عارف استخدامها، فدي طبعا هيبقى سلاح قاتل زي ما بيقولوا كده. هي دي المشكلة، اهم حاجة انت تعرف يبقى معاك العدة وتعرف توظفها. طبعا انا هروح اول حاجة بروح اثبت الكاميرات في اماكنها. ببدأ اثبت الكاميرات بالشنيور واعلم عليها العلامات بتاعتها واثبتها. خلاص كده انا عرفت الكاميرات هتركب فين وفي الاماكن بتاعتها. طيب تمام، بعد كده ببدأ اشد الكابلات، اجيب السلك من الاول من عند الكاميرا لحد الدي في ار. تمام، بعد كده اظبط السلك واربطه جامد لو بفيزان بلاستيك او لو انا هدق بكليبسات على الحيطه. طبعا كل الامور ديت بالشغل نفسه اللي بيفرضها عليك والمكان نفسه اللي بيفرضها عليك، انت اللي بتعملها. طيب تمام، هنبدا على بركه الله، هنشوف ازاي هنبدا فيها بالتوصيل. طبعا انا عندي السلك دوت طرفين، هنفرض
الطرف ده عند الكاميرا او الطرف ده عند الدي في او. بجيب الطرف الاولاني اللي هو خاص اللي عند الكاميرا وابدا افكه كده من بعضه، علشان ده جزئين، جزء كهرباء والجزء التاني للاشاره. وادي هنا طبعا لازم قطر زي كده علشان تظبط بيه السلك، ما تفضلش تشد وتقطع في الشعر، علشان كده هيبدأ يطلع معاك نضيف. جميل. بعد كده انا بفصل السلك الشعر كده والفه لفة كويسة، طبعا ما يكونش فيه شعراية لمسة في التانية. طبعا السلك ده اهو ده طرفين كده، الشعر ده كليته طرف واحد. ببدأ اعري كده السلك بتاعي واظبطه، علشان هجيب البي ان سي واركبها. ببدأ اجيب البي ان سي برضو وافتحها كده علشان ادي معايا مساحة كويسة ان انا اعرف اربط فيها السلك، وابدأ اشيل الزيادات. المفروض هنا انت فاهم وعارف ان الطرف الازرق ده راكب فين والاحمر ده راكب فين. طبعا الطرف الاحمر ده هو الحتة اللي في النص دي، البنة اللي في النص دي خلاص، والطرف الازرق ده هو ده الارض اللي هو الشعر ده. طبعا مع اختلاف الالوان ممكن بعد كده تلاقي واحد احمر واسود، ممكن تلاقي واحد اخضر واحمر. اهم حاجة معاك لو ما عرفتش تحددهم، لكن انا عارفهم علشان مع خبرتي ومع نفس الالوان ديت، هجيب الافوميتر واعرف اقيس بيه ازاي انك انت هتعمل تعرف السلك ده بتاع ايه والسلك ده بتاع ايه. برضو هوريك اهو حاليا بلف السلك كده علشان ابدأ اظبط الشعر بتاعه. جميل. طبعا هنا علشان ده ما يلمسش في بعض، باجي اظبط الافوميتر بتاعي على وضع الصفارة علشان انا هقيس بيه. جميل. طيب اجي هنا اربط الطرف الاحمر هنا وابدأ اقيس. طيب قست هنا ما اشتغلش، طيب قست هنا. جميل. يبقى احنا كده عرفنا ان الطرف الاحمر ده اللي هو راكب في البي ان سي هو اللي خاص بالنص في البي ان سي. طيب والطرف الازرق عشان ممكن برضو دي في بعد كده في الصيانه هعرفك ازاي تقيس وتعرف انه بايظ ولا لا. باجي اقيس هنا شغال، طب هلمسه جوه مش شغال. يبقى كده صح، عرفنا ان الازرق هو اللي خارجي او هو اللي هتربطه في الشعر بتاعنا. هرجع تاني واجيب السلك واجي الف الطرف الاحمر كده مع الطرف المصمت اللي خاص بالسلك، والفه لفه كويسه كده واظبطه واجي على الزياده واقطعها. بعد كده اتنيه سنه صغيره كده، احاول طبعا اجمده واضغط عليه بالبنسه. بعد ما هلفه كده هديله حته شيكرتون طبعا علشان اعزله السلوك ما تلمسش في بعضها. وبعد كده اجيب السلك التاني واربطه في الشعر بكل بساطة. موضوع سهل مفهوش اي تعقيدات خالص، اهم حاجة شغلك بس يبقى نظيف علشان مفيش حاجة تتلف ومفيش حاجة تبوظ. برضو بقص الزيادة وارجع اديها تاني شيكرتون. خلاص لفتها وظبطتها كمان. برضو ببدأ اجمد السلوك ديت علشان خاطر بعد كده تتعزل من المية اهي، هتبقى بالمنظر دوت كده. خلاص دي البي ان سي ركبت. ابدأ اجيب الكهرباء ودي اهم حاجة. هبدأ انا اقص الطرفين بتوع السلك كده انضفهم علشان هبدأ ألحم فيهم. واجي هنا طبعا الكهرباء بتبقى الموجب
والاسود هو السالب. برضو ببدأ الف السلوك كده وانضفها علشان اعرف الحم فيها بكل بساطة. هجيب الجاك بتاع الباور اهو، هو ده اللي خاص بالكهرباء. طبعا الاحمر اللي هو الموجب بيبقى في النص، والاسود اللي هو السالب اللي هو بيبقى بره. هجيب السلك بتاعي عادي، همسك اظبط السلك وافتحه كده نصين برضه علشان اعرف اقصه، وابدأ اعريه. والفردة التانية برضه هنبدأ نعريها ونلف السلك كويس. يعني انا عاوزك تهتم بموضوع السلك دوت جدا، لان السلك ده رفيع وممكن ما يستحملش اساسا وانت بتضغط عليه بالبنسة او بالقصاف. هلفه كده وانضفه. بعد كده هجيب الطرف الاحمر مع الاحمر بالراحة خالص والف السلك. اهم حاجة الرباط يبقى تمام ويبقى نضيف اهو، وازود عليه. بعد كده هتنيه تانية صغيرة كده علشان السلك ما يفكش، واديله شكرتون اهم حاجة. وبرضو نفسي تهتم بموضوع الشكرتون، تجيب شكرتون نضيف علشان ما يفكش بعد كده من الحرارة. يعني في شكرتون معين هو خاص بالحرارة، علشان لو المكان ده فيه حر، في مطعم، في مصنع، في اي مكان هيبقى فيه حرارة، هتلاقيه الشكرتون ده بيفك لوحده. حاجة برضو على الفردة التانية، كذلك اتنيها برضو واظبطها واديها شكرتون زي التاني. جميل. ابدأ اعدل السلك كده برضو علشان يبقى في محاذاة السلك التاني والشغل يبقى نضيف. وهبدأ الف عليه تاني شكرتون علشان المتانة، وعلشان اعزله انه ما يخشش فيه مية او اي عوامل جوية اتأثر عليه. طبعا ده كله في الاخر انا بحطه في بواط عازل المية علشان ما ينزلش فيه اي ندى او اي مية او اي غبار او اي حاجة من الكلام ده. طب جميل كده احنا ركبنا البي ان سي وركبنا جاك الباور. طب خلاص دول كده اللي هيركبوا في الكاميرا. يبقى احنا هنجيب ادي الكاميرا ركبناها، وادي جاك الباور ركبناه بكل بساطة. برجع انا على البي ان سي دي علشان البي ان سي دي لو صدت او باظت هي دي اللي بتضعف الاشارة، وهي دي بتبوظ لك صورة الكاميرا. هبدأ برضو اديها شكرتون كده عادي. يعني هي الشغلانة اعتبرها هتاخد منك بكرة شكرتون ب10 جنيه ولا حاجة، بس مش مشكلة. يعني ده انت بتحافظ على شغلك علشان بعد كده لو انت هترجع تصينه وتبقى شايفه وتبقى عارفه، يعني برضه علشان ما حدش يقولك انت قصرت في الشغل ولا حاجة. بكل بساطة ادي السلك اتلم. دي باجي هنا بسيب نص متر او متر علشان لو بعد كده انا بعمل صيانة في الكاميرات بكون عارف ان انا هعمل ايه، فخلاص بسيب دوت كده. خلص السلك وتمام. باجي على الناحية التانية من طرف السلك هو اللي احنا ركبناه، برضو هنفصله كده من بعضه علشان خاطر اعرف اشتغل فيه، واقص الحتة دي علشان اظهر السلك. بس الناحية دي هخليها ايه يعني طويلة شوية، وهقول لك ليه علشان تبقى شايف. من الناحية دي برضو هرجع اربط البي ان سي، هربط واحدة الناحية دي علشان هي دي اللي هتبقى راكبة في الدي في ار. طبعا اهم حاجة في الموضوع ده سلامتك، لان القطرات دي حادة جدا يعني ممكن تعورك بسهولة. هجيب الشعر الفه تاني كده واظبط الدنيا برضو اهو. اهم حاجة النظافة، ان مفيش شعراية تلمس التانية. وابدأ اقطع الزيادات ديت وابدأ اكشف الجزء التاني برضو. وهجيب بي ان سي تانية ديت هنا علشان ابدأ
اوصل عليها من الناحية التانية في الدي في ار. جميل. هكشف دي برضو نفس الموضوع. الخطوات بسيطة، يعني انا بحاول اعيدها لك تاني او بوريها لك تاني. انا ممكن الفها واقول لك خلاص كده خلصناها زي المرة الاولانية، بس لا، اعرفها وخليك معايا للاخر علشان تبقى انت كده ما عملتش اي خطوة غلط، وكل حاجة باذن الله تلاقيها معاك تمام. ببدأ الف السلك تاني كده وانضفه علشان خاطر يبقى مظبوط. باجي هنا الاحمر زي ما احنا قلنا في النص، الفه كده واظبطه. اجي اقص الزيادة، وبعدين هتني السلك كده تانية بسيطة علشان خاطر ما يتفكش، وهجيب السلك الازرق تاني مع السلك الشعر. طبعا واحنا بنلف كده يعني ايه نضغط علشان السلك يربط على بعضه كويس، وبعد كده ايه بديله سنة كمان بالبنسة علشان خاطر ما يبقاش يعني مهوي من اللحام او مريح ولا كده خالص. وابدأ الف الشكرتون واعزل علشان خاطر النظافة. هجيب السلك كده علشان ده ما يتشدش. طبعا دي الناحية اللي بتبقى عند الدي في ار، ودي اكتر حاجة معرضة ان هي بتتفك. ليه؟ كل شوية بنسحب الدي في ار بنحركه والكلام ده كله. في ان شاء الله برضو في نفس المواضيع ديت هوريك حاجة ان احنا ازاي بنحافظ على الدي في ار ان هو ما يتسرقش، وازاي تحط الدي في ار في مكان امان وتظبط نفسك علشان تبقى حاجتك كلها مظبوطة. باجي هنا الدور بقى على الكهرباء، بس هنا الكهرباء هتختلف شوية. ان احنا هنعمل فردتين عادي، السلك بتاعنا هو هبدأ الف كده وانضفه عشان خاطر هنركب ديت في الكهرباء. يبقى هاجي اقص كده طبعا، ومش هخليها ولا هي طويلة قوي ولا قصيرة قوي، علشان احنا هنيجي دلوقتي هنركب الباور بتاع الكهرباء اهو. هو ده العامل الاساسي. طبعا انا عاوز الاول اعرفك على الباور ده. انت لازم تكون عارف المصطلحات اللي هي ايه الكهرباء وايه الارضي، او ايه الموجب وايه السالب، علشان تبقى انت شايف وعارف انت بتشتغل ازاي. طبعا كلمة ال وان طبعا مش عارف اذا كانت باينة ولا لا، ولكن اهي تمام. ادي ال والان ومكتوب عليها اي سي، يعني دي الدخول الكهرباء ال 220 دايما على الشمال. يعني انا هقول لك برضو طريقه بسيطه في سبيل انك انت ما تتلخبطش وكده. هتيجي مثلا لو الباور كده هتخليه كده كانه هو ايه يعني في وشك كده، المسامير دي في المقابل لوشك كده. هتبص كده اول اتنين من ناحيتي هم دول الارضي والكهرباء ال 220 اللي احنا لسه هنعمل لهم فيشه ونركبهم. طيب التالت ده او اللي في النص ده طبعا هو التالت اللي بعدهم على طول اللي عليه علامة الارث دي، يعني ايه علامة التقريض، علشان لو في ماس لو في اي مشكلة بعد كده بتتفرغ في الارض. موضوع برضو ملناش علاقة بيه علشان ده موضوع كبير يعني. طيب هنا هنيجي بعد كده في اول واحدة من جنب الارث السالب، والتانية الاول واحدة بقى من على اليمين خالص دي الموجب، اهي بيرمز لها في موجب او في بلس وفي السالب. هبدأ انا اركب فيهم علشان اركب اللي انا عاوزه. طبعا ده دراع اليمين لا غنى عنه. طبعا ما توجعش ايدك في الفك والربط والكلام ده كله. هبدأ افك وافك التاني. جميل. هنركب المسامير. هجيب الفردة الكهرباء الموجب اللي هي بتاعت السلك اركبها في اول مسمار اللي هو الموجب، والتانية في الفردة اللي جنبيها اللي هي السالب.
على كده طبعا كل الكاميرات اللي احنا هنعملها هنركبها بنفس الطريقة. يعني الكلام ده هيطبق على الاتنين وعلى الاربعة وعلى الخمسة وعلى العشرة. اي عدد كاميرات الف بي لازم تركب له الكهرباء بتاعته، ولازم تركب له البي ان سي بتاعته. طيب خلاص، وبعد كده لا، بعد كده بقى حاجة اوصل البي ان سي في الدي في ار اهو. زي ما قلت لك طبعا دي هنطولها شويه علشان نركبها في الدي في ار. هجيب الدي في ار اهو. طيب احنا هنلف الدي في ار كده علشان تبقى شايفه مظبوط اهو. اولا دي فتحه الباور، خلاص دي اللي هتركب فيها الجاك بتاع الباور اللي هيغذيه بالكهرباء ال 12 فولت. ودي حاجة تانية خاصة بالكاميرات البي تي زد والمتحركة. هنا عندك فتحتين يو اس بي، واحدة للماوس وواحدة لو عاوز تحط فلاشة وتنقل من عليها اي مقطع او اي صورة انت عاوزها من على الدي في ار. وهنا كابل اللان ده اللي بيدخل له بتاع النت. هنا عندك 4 مداخل للصوت، والصوت مكتوب لهم اوديو ان. اوديو ان طبعا الكلام ده احنا شرحناه قبل كده في فيديو تاني، وعرفناك ايه الفرق بين الاوديو ان والاوديو اوت، علشان شرحنا الموضوع ده باختصار واحنا بنشرح في المايك. يبقى هنا الاوديو ان دول 4 ب4 مايكات. بعد كده كابل الفيجا ده اللي بيطلع منه للشاشة، وعندك تاني ممكن تشغل شاشة تانية. يبقى كده ممكن نركب شاشتين على الجهاز دوت. المفاجأة التالتة ان هو ممكن تركب شاشة تالتة برضو من خلال المخرج اللي مكتوب عليه فيديو اوت. يبقى احنا هنا الاتش دي والفيجا والفيديو اوت دول 3 خاصين بالشاشة، يعني ممكن نركب 3 شاشات على الدي في ار دوت. ماشي، ببدأ بعد كده. هنا عندي بقى الاوديو اوت. الاوديو ده اللي احنا ممكن نشغل عليه السماعه اللي احنا هنسمع عليها. ده في حاله انك انت تكون مشغل الشاشه بتاعه الكمبيوتر العاديه او شاشه ما فيهاش سماعات وشغال على كابل الفيجا. لكن لو انت شغال على كابل الاتش دي فبكل بساطه هتلاقي الصوت طالع معاك في الشاشه من غير اي وصلات، والدنيا هتبقى تمام ومظبوطه وصوت كويس وصوره كويسه. ببدأ من هنا اعد ال4 كاميرات بتوعي علشان الدي في ار دوت 4 شانل بس. 1 2 3 3 4 1 2 3 4 دول كده ال4 كاميرات. هبدأ انا اجيب البي ان سي اللي انا ظبطته بتاع الكاميرا واركبه في الكاميرا رقم 1. يبقى كده المهمة اتمت على اكمل وجه. يبقى احنا كده ربطنا الكاميرا مع الدي في ار بالسلك اهو، شغلناها وربطنا جاك الباور الكهرباء وجبنا السلك لحد الاخر اهو، وربطنا طرفينه الكهرباء اللي هتخرج رايحه للكاميرا من باور الكهرباء اهي، الاحمر الموجب والاسود في السالب. واهم حاجه اوعى تتلخبط ما بين دول، لان دي يعني صدمه لو اتغيرت او خلفت التوحيد بتاع الكهرباء، بالذات في الكهرباء الدي سي. فمن هنا كده هنيجي نعمل الفيشه علشان خاطر نشغل باور الكهرباء. يعني باور الكهرباء ده كمان محتاج له فيشه كهرباء علشان يشتغل بيها، والا هندخله الكهرباء ال 220. فبنبدأ نجيب فيشة عادية. طبعا الفيش بتتباع عادي اهي، فيشة ذكر عادية كده او زي ما بتتسمى اهي، والسلك بتاعها برضو يكون طويل مش قصير. وابدأ اظبطها، اجيب البنسة بتاعتي واقص السلوك كده واظبطها كده، وابدأ الف. هنا بقى اكبر خطر، خد بالك ان هنا الكهرباء ال 220، يعني انت معرض للصعق بالكهرباء من هنا، وكونك ان انت تحافظ على نفسك فدي مسؤوليتك الشخصية. هجيب المفك
وابدأ افك الناحيتين. طبعا هنا في ال 220 انت مش لازم توحد الكهرباء، يعني ما يهمكش انه واحد الارضي وانه الكهرباء، لكن في حالة انك انت عامل توحيد للكهرباء ففي سالب وموجب وفي خطوات لازم تتبعها ما ينفعش تتغير. لكن في الكهرباء ال 220 هي اسمها كهرباء مش متوحدة. فهبدأ اركب في الباور برضو واظبط السلوك بحيث ما تلمسش بعضيها. جميل. وابدأ اركب الفردة التانية. تمام. واقفل الغطا دوت. كده احنا مش ناقصنا حاجة. يبقى كده احنا عملنا الفيشة اللي خاصة بباور الكهرباء. طبعا حبينا نختبرها، هنوصلها دلوقتي في الكهرباء. اول ما هنوصلها في الكهرباء هتلاقي اللمبة الخضراء بتاعة الباور نورت. تمام اهي. يبقى كده الباور بتاعنا تمام، وهنختبره نشوفه برضه هو مطلع ال 12 فولت ولا لا. ده الكلام اللي احنا قلناه في الاول، انك انت لازم الافوميتر يكون في شنطتك شيء اساسي. هبدأ اظبط الافوميتر بتاعي علشان اشوف الباور ده مخرج كام فولت وابدأ اقيسه. طبعا حاجة هنا على الاحمر والاسود، الاحمر كهرباء والاسود ارضي. هبدأ اقيس، ما شاء الله مطلع 13 فولت ثابتين. طبعا ال 13 فولت دول انت هتقيسهم من هنا من عند الباور، ممكن يقلوا هناك عند الكاميرا. طبعا ده برضه عوامل تانية بترجع لانك انت تكون مركب سلك نوعه رديء او تكون المسافة طويلة، فعشان كده انت ضيعت الجهد بتاع باور الكهرباء معاك في طول السلك. فالكلام ده برضه هتسيطر عليه ازاي؟ يعني انا ممكن اروح في اخر السلك، يعني كنت انا في مشروع كنت عامله وشغال فيه بسلك دش، مش هقول لك لا، سلك دش كان نحاس بره وجوه ومسافات بال 300 متر و400 متر في مصنع كبير. والحمد لله كنا بنعمل باور ادابتور 2 امبير اوريجينال جنب الكاميرا. علشان كده اهو برضو الحاجات ديت حاجات كويسة جدا جدا جدا. اهو الباور برضو 12 فولت، بعمل له فيشه واوصله الكهرباء بتاعته ال 220 واوصله في الكاميرا. بس بتكون المسافه بعيده، ده لو هو فيها 100 متر 150 متر 200 متر عادي خالص، والصوره بتبقى كويسه والدنيا تمام. دي الحاجات اللي بقولك تخلي بالك منها، موضوع فقد الكهرباء وموضوع انك تكون المكان بتاعك بعيد. فعلشان كده باذن الله الامور كلها هتكون مظبوطه معاك وتمام. هرجع انا اشيل خلاص كده الافوميتر، انا اطمنت ان انا ما عدتش عاوز منه حاجه، خلاص خلصت الشغل بتاعي. بروح اجيب الشاشه بتاعتي واحطها على الجهاز وابدا اوصل، واجيب الماوس الخاص بالدي في ار واشغله، وهاجي اجيب باور الكهرباء اللي خاص بالدي في ار واركبه برضو كده. يبقى مش ناقصنا حاجه، يعني كده لمجرد ان انا ادي كهرباء للدي في ار هتبدا الدنيا كلها تشتغل والمنظومه كلها تشتغل معاك على اكمل وجه. دلوقتي هي دي كل المكونات وهي دي كل الادوات اللي احنا بنستخدمها للتركيب. طبعا في حاجة هنا اللي احنا ما شرحناهاش، انك انت ازاي هتثبت الكاميرا، فده موضوع برضو احنا عاوزينه يبقى منفصل، علشان احيانا بروح اعمل صيانة او بروح اشوف مكان، اول ما امسك الكاميرا احركها بلاقي الكاميرا اتفكت. الكاميرا اولا يا تثبت بمسمار واحد طويل ويكون الفيشر بتاعك مظبوط والمكان الحفر بتاعك كويس على الكلام ده كله بالهيلتي الكبير، وبعد كده بتربط الكاميرا وتجمدها. طب افرض المكان وحش والفيشر مش مظبوط، اربط مسمارين، اربط 3. اهم حاجه بعد كده اما اجي الف الكاميرا يمين او شمال او فوق او تحت الاقي ان الكاميرا معايا مظبوطه مفيش فيها اي مشكله. طبعا انت من عندك هنا بقى بالكاميرات، عاوز تعلقها فوق، عاوز توطيها تحت، عاوز تلفها يمين، عاوز تلفها شمال، الكلام ده كله ما بنعملوش الا بعد ما بنخلص خالص.
او لو احنا معاك جهاز تيستر فانا ببص عليها واظبطها وانا فوق. بس في احيانا برضو بعد ما بنزل من على الكاميرا وتخلص العميل او الزبون صاحب الكاميرا ده بيقول لك لا والله يعني الزاويه دي مش عجباني، هاتها يمين شويه، هاتها شمال شويه. خلاص برضو برجع انا بظبط له اللي هو عاوزه، وبيبقى شايف على الشاشه قدام عينه وكل حاجه بكل بساطه. طبعا ده مثال بس، احنا ما بنضربش اي امثله على ماركات معينه او براندات معينه، احنا بنضرب مثال بس وبنوريك ازاي، والكلام ده هينطبق على اي كاميرا. زي ما احنا عملنا قبل كده الفيديو على تركيب الكاميرا الاي بي، ان شاء الله الفيديو دوت عن تركيب الكاميرات الاتش دي. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم تامر ماجد من قناة احتراف كاميرات المراقبة. لو انت مهتم بالموضوع الكاميرات والتكنولوجيا والبرامج ان شاء الله تابعنا، هتلاقي عندنا كل جديد بإذن الله. شكرا لكم والسلام عليكم.